الله. السلام عليكم اعزائي التلاميذ. غادي نبداو الدرس ديال لي نومبر غولاتيف. الكور النومبر غولاتيف بوزيتيف، عندنا الاعداد النسبيه الموجبه. هي اعداد نسبيه موجبه هي 1 2 5 6 7 8. عندنا الاعداد بزاف منهم، وعندنا اعداد اخرى هادو جداد بالنسبه لكم، عاد غادي تعرفوا عليهم. النومبر غولاتيف نيجاتيف، عدد اكزومبل بحال العدد عندنا في الموجب عندنا بوزيتيف، عندنا بحال واحد. هنا شنو كنزيدوا لها غير اشاره هي النيجاتيف. بحال هنا 3 كنزيدوا لها ناقص، هي ناقص 3 ناقص 5 ناقص 1 اكسيتيرا. بحال هكا هادو هما الاعداد السالبه. عندنا واحد رومارك pour les nombres relatifs positifs, le signe plus n'est pas obligatoire. فاش كتكون عندنا الاعداد الموجبه اللي السين ديالها الزائد، ماشي من الضروري نديرو الزائد، اما نديروها ولا ما نستغناو عنها. بلا ما نديروش كنديرو هنايا درت واحد، ما نديرش زائد واحد، اما واحد كنكتبو زائد واحد، ولا كنكتبو غير واحد مكتبوش كنخليوها بحال هكايا. نزيدو مرحله اخرى على هاد الشيء، نديروه على مستقيم مدرج، دروات غادي على مستقيم مدرج. مستقيم مدرج كنبداوه من الصفر، كنبداو هكايا. عندنا هنا صفر 1 2 3 4. هذه اعداد موجبه، لي نومبر بوزيتيف. من هنا هنايا عندنا اعداد سالبه. اعداد سالبه عندنا من الصفر على اليسار ديالنا ديما كتكون اعداد سالبه، ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5. هذه بالنسبه للاعداد على مستقيم مدرج. الابسيس ديالهم الافصول نقطه ا، هو الافصول نقطه ا باش كنرمزوا له باكس ا. l'abscisse d'un point A son note XA، هي XA. الأفصول ديالها شحال هو XA est égal ناقص 4، هي عندنا 4، الأفصول ديالها هي ناقص 4. نمشيو لبي، l'abscisse d'un point B شحال غادي يكون عندنا؟ كنجيو هنا كاين عندنا هنايا هي ناقص 2، هي الإشارة، هنا الإشارة هي ناقص 2، نرمزو لها XB. دونك XB est égal moins 2. هذا بالنسبة للابسيس على مستقيم مدرج. غادي ندوزو للمرحلة الثانية، مرحلة أخرى لا ديستونس أ زيرو، المسافة بعد على الصفر. لو بوان d'abscisse 5 ou plus 5 et le 5 unité de l'origine. هنا عندنا لا ديستونس المسافة، هنا 5 ولا موان 5 بلس 5. نمشيو هنا بلس 5، شحال كتبعد على الأصل؟ الأصل عندنا هنا هو الصفر أو، شحال كتبعد عندنا بخمسة. هذا واش on dit que la distance à zéro de nombre 5 plus 5 et 5. هذه اللي شرحتها دابا، هي كتبعد على الصفر بخمسة. ندوزو لو بوان A d'abscisse moins 4 et le 4 unité l'origine au A4. هنا المسافة كنحسبوها، هنا عندنا A moins 4 شحال كتبعد على الصفر بربعة. إذا المسافة ديما كتكون موجبة، ماغاديش نديرو أو A est égal ناقص 4. ديما المسافة كتكون عندنا أو A est égal 4. بالنسبة هنا حنا درنا لها 4 au A 4. La distance à 0 de nombre relatif moins 4 et 4. المسافة اللي كتبعد عن A من O ل A بناقص 4، إذا المسافة كتكون ديما موجبة هي 4. بالنسبة غادي ندوزو لمرحلة أخرى، نومبر أوبوزي، لي نومبر أوبوزي. المسافة لي نومبر أوبوزي بحال دابا نعطيك مثلا،
عندنا المسافة اللي كتبع عندنا ناقص 4، المسافة ناقص 4 نخسرو الأوبوزي ديالها. إلا كان عندنا هي 4، المسافة اللي كانت كتساوي لنا بحال بحال عن أو ولا عن الصفر، هنا عندنا 4 ومن هنا 4. إذا ناقص 4 لوبوزي ديالها هي 4. لوبوزي ديال جوج هي ناقص جوج، لوبوزي ديال واحد هي ناقص واحد. لقاش المسافة عندهم نفس المسافة، كيبعدو على الزيرو، نفس المسافة عن الزيرو. هنا عندنا واحد، هنا واحد المسافة ديالهم. بالنسبة لخمسة، عندنا هنا 5 كتبعد على الزيرو ب5 وكتبعد من هنا على الزيرو ب5. إذا لوبوزي ديال موان 5 هي 5. هذا بالنسبة ديال لوبوزي. إلا بغينا نديرو الجمع ديال لوبوزي، لا سوم دو نومبر اوبوزي، الجمع ديالهم كيكون ديما سالب، ديما. Distance de 2 points sur une droite graduée. La distance entre 2 points A et B, la distance المسافة ديالهم sur une droite graduée على مستقيم مدرج est égal à AB. المسافة AB le plus grand abscisse moins le plus petit abscisse. هنا القاعدة كتقول لنا المسافة ديال AB هي لو بلو غران ابسيس، الأكبر أفصول ناقص أصغر أفصول. مثلا إكزومبل، AB المسافة AB هي أفصول ديال AB هي جوج، والأفصول ديال A هي جوج، الأفصول ديال B هي ناقص 3. أكبر أفصول ناقص أصغر أفصول. إذا أكبر أفصول هي جوج ناقص، لأن في القاعدة هنايا هي ناقص، أفصول ديال B هي ناقص 3، ناقص 3. بقات هنا نيجاتيف بوزيتيف، أفصول ديال B نيجاتيف، تساوي لنا جوج ناقص مع الناقص كتعطينا زائد 3 تساوي لنا 5. هذه المسافة ديال AB. غادي ندوزو الكومباريزون دو نومبر ديسيمو، مقارنة الأعداد العشرية. tous les nombres décimales positifs est plus grand que tous les nombres négatifs. جميع الأعداد، هنا كتقولنا القاعدة كتقولنا هنا جميع الأعداد الموجبة أكبر من الأعداد السالبة. الأعداد الموجبة ديما كتكون أكبر من الأعداد السالبة. مثلا عندي هنا 3 ولا عندي هنا 2 أكبر من ناقص 2، أكبر من ناقص 1، أكبر من ناقص 5. هذا بالنسبة للأعداد السالبة. بالنسبة للقاعدة ندوزو الكومباريزون الأعداد العشرية. بالنسبة لهاد العدد ناقص 0.5 مع 2.3، هنا شكون اللي كبير فيهم؟ هنا الأقرب للصفر هو العدد اللي كبير. هنا شكون اللي قريب للصفر؟ بالنسبة هنا كنا عندنا هذا في السالب، عندنا الأعداد السالبة، الأقرب للصفر هو العدد الكبير. هنا ناقص 2.5، أو هنا عندنا ناقص 4.2. هنا الأقرب للصفر هو الأكبر. دونك ناقص 2.5 supérieur que ناقص 4,2. Exemple, un autre exemple. Moins 1 supérieur moins 3. علاش درنا لهنا أكبر من moins 3؟ عندنا moins 1 هو العدد الأقرب من الصفر، و moins 3 راه بعيدة على الصفر، دونك moins 3 أصغر inférieur que moins 1. بالنسبة للأعداد الموجبة اللي قريب
الصفر هو أصغر من العدد اللي بعد من الصفر. مثلا بحال هنايا عندنا واحد قريب للصفر هو أصغر من ثلاثة، ثلاثة بعيدة من الواحد. بالنسبة هنا 2.3 راها أكبر من الواحد. علاش؟ الواحد راه قريب للصفر، وهنا 2.3. هذا الدرس راه معروف. هذا بالنسبة للأعداد الموجبة. عندنا المشكل هنا كيكون في الأعداد السالبة، هي اللي دابا شرحتها بالنسبة هنايا. هادشي